الفيديو ده على الوصفة اللي قلت لكم عليها بتاعة الخسسان. عندنا جينجر متقشر، توم متقشر، وليمون متقشر هعملها معاكم. والناس اللي قالت لي اعمل فيديو على ضوافري هعمله معاكم المرة الجاية على نفس الشانل دي Endless Beauty. فياريت تعملوا سبسكرايب لايك اند شير وفعلوا الجرس علشان لما اعمل فيديوهات بعد كده يجيلكوا نوتيفيكيشن ان في فيديو نزل. هنمسك الجينجر وهنقطعه. هو الليمون اوريدي متقطع، وكمان التوم هنقسمه بالنص يا اما تفعصيه بالسكينه يعني براحتك اهو. وعندي كسرولة اهي على النار وهنحط كل ده فيها. دول المين انجريدينتس، يعني دول اللي لازم تحطيهم في الشاي بتاعك دلوقتي. دول الاختياري، لو هتحطي كيان بيبر يبقى رشه في الكوبايه اللي انت هتعملي فيها. لو هتحطي سينامون يا ريت تكون عيدان سينامون و تغليها مع بقية الحاجات. هنا انا هاخد شوية من الفلفل ده، هاخد 4 5، وهغليهم مع دول، احط عليهم مية. ودول المفروض يعملوا لي كوبايتين. ممكن نفس الخليط ده تغليه بالليل وتشربي كوباية بالليل كمان. اوكي انا هسيبه يغلي وارجع لكم تاني بعد ما يغلي ونحطه في الكوباية مع بعض. اوكي ورجعنا تاني والوصفة بتغلي هنا على النار، فانا هطفي عليها. وفي الكوباية اللي احنا هنصب فيها، نحط المغرفة هنا، في الكوباية اللي احنا هنصب فيها هناخد معلقة apple cider vinegar اللي هو خل التفاح ده اورجانيك، بس عادي ممكن تستعملي واحد مش اورجانيك، مش مشكلة يعني. اوكي هناخد معلقة عسل، ودول اختياري مش اجباري، يعني عايزة تحطيهم حطيهم، بس هو الخل بيساعد في حرق الدهون برضو. هو الخليط ده لحرق الدهون والستوبرن فات، يعني لو عملتي، لو دخلتي على جوجل وكتبتي جينجر ليمون جارليك تي هيطلع لك، او اكتبي البنفيتس اوف جينجر ليمون جارليك تي هيطلع لك ان هو بيرنز فات. هو يعني ريحته اتس نوت ذا بيست، وطعمه برضو مش هضحك عليكم طعمه it's not the best. ولو عندك مشاكل في بطنك او انت حامل اسألي الدكتور قبل ما تجربي وصفة زي دي، ان كلها حوامض، سواء الخل او الليمون والثوم كمان، فاسألي الدكتور بتاعك الاول قبل ما تجربيها. بس هي it works، بتشتغل. في حد جربها وقال لي عليها وهو خس عليها 15 باوند في اسبوعين، واحنا كمان جربناها وانا في 3 ايام خسيت 3 باوند. فهي انا عارفه ان هي بتشتغل، ما بقولكوش على حاجه لما بكون متاكده فعلا ان هي بتشتغل. جربوها وقولوا لي عملت معاكم ايه. اوكي الوصفه دي بتتشرب مره الصبح على الريق، مره بالليل قبل ما تنامي.